سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ودائما مع les packs البنات والاثمنه اللي جد مناسبه. شوفوا لي هذا ال pack شحال غزال، فيه مخور وفيه جلابه. المهم بغيتي تعطيه cadeau، بغيتي تديه للوالده، تديه لعدوستك، مناسبة كاينه عندك او لا عيد، فانت كتخيطي المخور على حساب انك غادا تجلسي بها هكا في الدار، والجليليبه باش تخرجي بها. يعني pack اللي هو غزال متكامل والثمن جد مناسب. بالنسبة للمخور باش تشوفوا الخدمة ديالو شحال غزاله، راه بالتخرامه البنات. هذا حرير ايطالي، يعني tuyau ديالو طايح بزاف. شوفوا الخدمة والتخرام. الخدمة اللي كتكون هنايا في الصدرية راها تتكون في الكميمات. هذا كنا كنبيعوه بوحدو على 750 درهم. كاين تخفيضات غزاله البنات غتعجبكم. شوفوا هاد التويب هذا ديال المليفه اللي مرخمه، راه في الكحل. شو التويب كي كيكون غزال فن، اللوين ديالو راه في الكحل، غير مع الضو تيبان اللوين ديالو هكا. كيف ما قلت لكم البنات، المخور بوحدو كنا كنبيعوه على 750، فكيبقى الثمن ديال ال pack 700 درهم كامل. يعني توب ديال التفصيله مع المخور مع التوصيل الفابور البنات كيبقى فقط على 700 درهم. اللي بغات شي حاجة مرحبا تسكريني وتصيفط ليا، مرحبا.